انا وين حاطه؟ شلون يدوح حزمتي؟ دير بالك لا تعور السيارة. انا على ابوك ما انت جاي بالبيت. ماهر لو كان في هذا اليبسي ويخنيك شايفه؟ افتح السيارة، صور الرقم. افتح السيارة؟ لا ما تعمل جاهل ابو حسن. صاعد، خليني افرش الكرتون قبل. بيقول لي طب القفص. يصير. حتى لما يصير حيدر قباله. طب ابو هي الصفح. هسه عوجه هذا. عوجه القفص هيك، اسحبه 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 من هنا. ايه. عاشت ايدك. نزل بعد عوج بعد. لا تخاف هو نايم. روح. لا تخاف اخوي. زورو. شلون علي؟ ما يقع بعد هاي. ايده. ما يقع؟ قف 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 خلينا نجيب عم نجيب قولي نجيب قولي. اي عافية خلينا نغطيه رحم الله جدك. هاي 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 شنو هاي؟ يا اخوان هسه يلحقنا 100 واحد. شلون يقتلوه خطيه. يلا يلا صعدوا. من كم طالك؟ توكلوا على الله. هاي.